لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا
سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہم گنہگاروں کے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ اے اللہ ہم سے راضی ہو جا اے اللہ ہم سے وہ کام کروا لے جس سے تو راضی ہو جائے اے اللہ ہم سے وہ کام کروا لے جس سے تو راضی ہو جائے اے اللہ ہم سے وہ کام کروا لے جس سے تو راضی ہو جائے اے اللہ ہماری روزیوں میں برکتیں عطا فرما اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک راستہ دکھا اے اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرمانا اے اللہ جتنے ہمارے پیارے اس دنیا سے جا چکے ان کو یا اللہ جنت الفردوس عطا فرمانا ان کے درجات بلند فرمانا اے پیارے اللہ اے رحیم اللہ اے کریم اللہ اے غفور اللہ تو نے یہ مجلس نصیب فرمائی تو نے توبہ کی توفیق عطا فرمائی تو نے اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے کی توفیق عطا فرمائی یا اللہ ہمیں معاف کر دے یا اللہ ہمیں معاف کر دے یا اللہ ہمیں معاف کر دے اے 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 اللہ ہم سے راضی ہو جا ہماری نسلوں سے راضی ہو جا تمام امت مسلمہ سے راضی ہو جا اے اللہ جن جن بچیوں بچوں کے رشتے نہیں ہوئے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما اے اللہ جو مائیں تڑپ رہی ہیں اپنے بچوں کی شادیوں کے لیے ان کو نیک بر نصیب فرما اے اللہ جن کی روزیاں نہیں انہیں حلال روزیاں عطا فرما اے اللہ